السلام عليكم يا المشاهدين والمشاهدات في قناة انسايد بيتي كيتشن. اليوم غنحضر معكم واحد الكيكه اللي انا بعدا كتعجبني، سهله في التحضير. المقادير غيكونوا على حساب جوج الاشخاص. اولا عندنا 3 البيضات في حراره المطبخ، ياغورت في حراره المطبخ، مليحه، شويه الخل، هذا كاس الحليب فيه 100 غرام ديال الشوكولاط اللي ذوبناه فيه وتسنيناه تيبرد شويه، كاس معامش ديال العنبه ديال السنيده، وعندي هنا كاس ديال الدقيق. مي غنزيد جوج كيسان اخرين، يعني في الطوطال 3. عندنا جوج خمارات، عندنا جوج ساشيات ديال الشوكولاط غبره، وعندنا واحد الفانيلا. اول حاجه غنبداو بها هي بيان سور نديرو 3 البيضات في العجانه، في الميكسور ديال العجانه. انا غنزيد عليه كاس معمرش ديال السنيده، غنزيد واحد الكاس معمرش ديال الزيت. انا ما كنديروش عامر حيت ما بيعجبنيش الزيت بزاف، باش يكون داكشي شويه خفيف. ايوا غنبداو نخلطوا هاد المقادير الاوليه، غنديروها غير على واحد نمره واحد. من بعد غنزيدوا المقادير تدريجيا. هاد الشيء خاصنا نكونوا ديجا شعلنا الفران على 180 درجه. اول حاجه غنزيدوا سكر فاني واحد الساشيه باش نبدلوا ديك الريحه ديال البيض. غنزيدوا ياغورت ديالنا، من بعد غنزيدو خبيصه ديال الملح، ما نديروش بزاف، خبيصه ديال الملح. نتوما انا نزيد شويه. غنديرو شويكيك ديال الخل، شويه نقدروا نعبروه غير اللي بغيتو نتوما والاختيار ديالكم. كنخليوها تخلط واحد شويه. هنا كنديرو البودر ديال الخميره، نزيدو هنا جوج ساشيات ديال الشوكولا اللي قلنا غبره. هادو كيطيروا، دونك الواحد خاصهم يحضي معاهم. كتحلها كتلقاها طارت، صعيب. ما فهمتش علاش دايرين لي ديك الحله في الوسط. الو الحله خاصها تكون الفوق، ما عرفتش. نزيدو الساشي الثاني، وهادشي كامل من الخلاط كتخلط لينا داكشي. شافي الصقليه حيت كيتشتت ماشي بحال الخميره. هو الصقليه على هذيك اللي كتحرك ليا. صافي اين فوا داكشي تحرك غنزيد الحليب ديالي. خاصو حيت مع درتو تقدر ديريه في الحمام مريم ولا ديريه غير في الميكرووند باش يذوب لك داك الشكلاط، وتخليه شويه يبرد باش ما يطيبش لك البيض. من بعد غنزيد الكاس الاول ديال الدقيق، ماشي كيسق ليا الفوق ماشي مشكل، تصدعيش راسك بزاف. المهم كي كتصدق
خليوها تخلط. نزيدو الثاني يطيح بوحدو. ونزيدو الثالث يكون ما عامرش الثالث. ثاني نتيو الخليط ديالك. حيدو هداك الشيء بالزطني. تنقي البنات نزيدو شويه الدقيق كامل. من بعد غنحاولوا نوقفوها. علاش؟ باش نتاكدوا من العجين انه تخلط مزيان، حيت هذه المشكل ديال العجينه الراس ما كيوصلش تحت. دوك ديما السنيده كنلقاها لاصقه ليا في الراس. نطفيوها نشوفوا حنا والعجين ديالنا. نحيدوا هذا الشيء اللي لصق لينا هنا. هادشي راه نقي. نحركو نزيدو هذاك شويه ديال من الكيك من دقيق. شويه هي هذيك. نزيدو شويه مثل صافي. بركه علينا من هذا الشيء. نرجعو نخلطو ثاني. غنجيبو هذا الاناء فيه شويه الزبده. غنحاول هذيك الزبده ملوزه على هاد دي كامله. ومنطون نخلي هذاك الشيء كيطحن تماك. شي طحن تخلط بليطو. وهاد الزبده غنحاول ندوزها على المول كامل. باش من طيب لينا كيكه غير تحيد لينا من المول مابقاش لاصقه لينا تماك. غنديروها بحال هكا. نحاول صعيب الدهين ديالها مي بون عندنا شي حل. انا كتعجبني الزبده دونك هي اللي كندير شي حاجه اخرى. بغيتو ديروا ما عرفتش صراحه. عمرني جربت الزيت باش نقدر نقول لكم اشنو كاين. دهنوه مزيان. صافي اين فوا دهنات مزيان. غنشدو شويه الدقيق هكا ونرشوه داخل حتى يشد حتى يتغطى لينا هاد المول كامل. متنساوش هاد الوسطانيه حتى هي مهمه. هاو المول ديالنا واش شفتو كي داير هكا. سير
نحطوه على جنب. نزيدو دابا بالسرعه شويه باش تخلط كاع الجناب اللي ما مخلطينش يتخلطوا. صافي، ها هي وجدات الكيكه ديالنا. غنخويها في المول، في هذا المول، نخليها شويه ترتاح واحد 5 دقائق بلا ما نسخن الفران مزيان، عاد ندخلها للفران. دابا نخويو كيكه في المول ديالنا. القوام هو هذا، ما عرفتش واش ما كتبانش لكم. ما عنديش ها هي الكيكه ديالنا في المول. غندخلوها للفرن واحد نص ساعه على 180 درجه، من بعد نتلاقاو مع النتيجه النهائيه.